حياتي. يا رب تكونوا في اتم صحة وفي احسن حال ان شاء الله. حبايبي هنعمل النهارده مع بعضينا وصفة حلوة جدا جدا وسهلة جدا وبسيطة، وان شاء الله مش هتاخد مننا اي وقت، تنفع في الغداء، تنفع في العشاء. حلوة جدا جدا، ممكن تنفع سندوتشات، ممكن تنفع تتاكل جنب رز بالخلطة، مكرونة، رز بسمتي، ايا كان. تمام. هي وصفة حلوة قوي وسهلة جدا، وان شاء الله تنول على رضاكم واعجابكم. بس اهم حاجة ما تنسونيش في اللايك وفي الشير وفي السبسكرايب، وان شاء الله هنعمل مع بعضينا وصفة حلوة جدا. يلا نشوف مع بعضينا الوصفة. البانيه المشوي في الجريل او في الطاسة في اي حاجة، تمام، الموجود عندنا. عندي هنا بولة هحط فيها لبن او لبن رايب، تمام. هحط عليه بقى المكونات اللي انا عاوزاها من التوابل، اي مكونات تيجي على بالنا. انا حاطه النهارده عندي فلفل اسود، كمون، كزبره، بابريكا مدخنه، ملح، كمون، سمان، تمام. هحط كل التوابل الجميله دي. هنزل عليهم كمان بمعلقه كبيره من صوص الباربيكيو. هحط كده معلقه من صوص الباربيكيو اهي، ما كترتش. عندي كمان صويا صوص، هحط منه برضو معلقه. هنحط برضو يعني حوالي معلقه برضو كده اهي. عايزه اقول لكم معلومه عن الصويا صوص، بيبقى فيه صويا صوص سائله شويه بتبقى حادقه قوي، وفي صويا صوص بتبقى تقيله زي اللي انا حطيتها دلوقتي دي، بتبقى فيها سنه مسكر كده شويه. دي حلوه قوي، انا بحب استعملها. برضو التانية بستعملها، بس بستعملها في حاجات معينه. عندي كمان هحط هنا معلقه دبس رمان اهي. الحاجات دي كلها حلوه قوي، هتخلي التتبيله بتاعت الفراخ المشويه حلوه جدا جدا جدا. عندي كمان هنا هحط بقى زيت زيتون، اي زيت عندنا، مش عايزين نحط زيت زيتون، مش شرط زيت الزيتون، نحط اي زيت عندنا، تمام. ونقلب بقى ونجيب بقى قطع البانيه اللي احنا غاسلينه. وطبعا انا قلت لكم وعرفتكم قبل كده المحلول بتاع النقع بتاع اللحوم عندي كلها ايه. انا بغسلها كويس جدا جدا، وبعد كده بجيب احط الملح، وبحط كمان ليمون، بحط كمان زنجبيل مطحون، واغسلهم. بعد ما اغسلهم حلو قوي اقوم نقعهم في محلول النقع ده. ما بحطش خل ابدا ابدا ابدا، لان الخل بيزود الزفاره بتاعه الفراخ بالاخص يعني، تمام. انا كده عندي هنا اللي انا هحط فيه الفراخ دلوقتي كده، الصوص اللي انا هحط فيه الفراخ. هسيبها طبعا الفراخ منقوعه فيها، يعني ممكن تتنقع فيها ليله كامله، ممكن تتنقع فيها مثلا ساعه 2 على حسب ما احنا عاوزين. بس اهم حاجه نسيبها فيها شويه، وكل ما سيبناها كل ما بقت اجمل، تمام. هحط بقى قطع الفراخ كده اهي. اقول لكم بلاش نرفع قطع الدجاج كلها قوي علشان ما تنشفش مننا في المقلاة او في الطاسه او في الجريل. هسيبها هنا بقى منقوعه شويه كده في الصوص الجميل ده، لحد لما مثلا نيجي نعملها او نيجي نشويها، هتبقى حلوه قوي. انا هسيبها دلوقتي حوالي ساعتين كده او ساعه ونص، وبعد كده ابدا اشتغل فيها. الصوص ده طبعا مش هنرميه، لان ده انا هفضل اسقسق بيه الفراخ وهي على الجريل علشان ما تنشفش مني، تمام. هغطيه باي حاجه دلوقتي، ببلاستيك، بكيس، باي حاجه، وهحطه في التلاجة. زي ما قلت لكم مده النقع بتاعته ممكن من ليله كامله، من بالليل لحد الصبح ما نيجي نشتغل. ممكن كمان ننقعه ساعه ساعتين على حسب ما احنا هنشتغل بيه. انا دلوقتي هغطيه واحطه في التلاجة بما يعادل ساعه ونص، ساعتين، وبعدين ان شاء الله نرجع مع بعضينا نشوف هنعمل معاه ايه. هنا بقى الجريل اهو، هحط عليه شويه زيت زيتون كده، ممكن نستعمل اي زيت تاني مفيش مشكله، وبالمنديل نوزعه كده على الجريل بحيث ان يبقى الجريل كله عليه زيت، ان شاء الله ما يلزقش فيه اي حاجه. انا عارفه ان شاء الله مش هيلزق عندي الجريل بتاعي فيه حاجه، تمام. وكل مره لما نحط حاجه على الجريل معلش لازم بمنديل كده وننضفها دايما علشان ما يبقاش لازق فيها حاجه وتحرق لنا الاكل. عندي بقى هنا اهو، هجيب بقى كده البانيه، اطلعه كده قطعه قطعه،
واحطها على الجريل اهي، ونحاول ننزل منها التتبيله شويه عشان ما تبقاش كتيره قوي وتحرق الزيت اللي على الطاسه. لازم الجريل يكون سخن قوي يا جماعه علشان يقفل المسام بتاعه الفراخ او اللحمه ايا كان بنشويها على الجريل، بحيث ان هو يقفل المسام وما ينزلش العصير او الميه بتاعته عشان يفضل جوسي من جوه. تمام اهو. حلو قوي كده. هحط كمان قطعه كمان وكفايه قوي كده. البوتاجاز ما يكونش واطي، لازم يكون عالي مظبوط كده اهو. 3 قطع، وما نكترش عليهم في الجريل او في المقلاة او في الطاسه علشان احنا مش عايزينه ينزل ميه، لان احنا كل ما كترنا في الجريل او على الطاسه كل ما خفضنا درجه الحراره. لازم درجه الحراره عندي تكون عاليه. هيتشوي الاول على الجنب اللي انا حطيته عليه وبعد كده هقلبه. عايزه اقول لكم حاجه كمان، ان الفراخ ما بتاخدش وقت كبير زي اللحمه لما بتاخد وقت، فان شاء الله مش هتطول معانا ومش هتاخد معانا وقت كبير. هنبدا بقى نقلب اول قطعه احنا حطيناها، ما شاء الله جميله جدا. شايفين الشكل بتاعها حلو قوي قوي. وهنقلب الثانيه كمان اهي، ونبدا هنسيب دي شويه لان دي لسه ما لحقتش. هنشوفها كده، لا لسه شويه. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه كمان. انا قلت لكم لازم من فتره للثانيه نحط شويه من التتبيله كده عليها اهو علشان تفضل جوسي كده وما تبقاش ناشفه. طبعا نحط بقى بالمعلقه، نحط بفرشه، اي حاجه يعني المتاح عندنا. انا دلوقتي بصراحه اللي معايا في ايديا الشوكه دي بحط بيها اهو. حلو قوي ده، هيخلي لي الفراخ دايما طريه وتحسوا كده ان هي جوسي كده وحلوه ومستويه على طول ومش هتاخد وقت. الفراخ ما بتاخدش وقت خالص. تعالوا نشوف القطعه الثانيه اهي. شايفين ما شاء الله مش هتاخد وقت خالص، بتتقطع معايا اهي لانها اصلا تعتبر استوت اهي. ما شاء الله حلوه قوي. تمام، هسيبها بقى تستوي وهكفي كل الكميه اللي عندي. وانا هعمل معاها ان شاء الله رز عربي بسمتي ابيض، مش هعمل حاجه معاها تانية اكتر من كده. ممكن بقى لو فيه شويه خضار كده عايزين نشويهم تمام برضو نشوي معاها خضار حلو قوي. عامه الدجاج المشوي ده او البانيه المشوي في الجريل حلو قوي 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 وسهل جدا وجميل جدا. وعايزه اقول لكم كمان ان هو هيلثي جدا، يعني ما فيهوش اي حاجه فات خالص، زيت زيتون وبس. تمام، هكفي كل الكميه اللي عندي وان شاء الله اقدمها لكم. يمكن اشوي معاها بصل ويمكن لا، على حسب. تمام، احنا شايفين كده حبايبي خلاص انا خلصت الفراخ اهي. عايزه اقول لكم ما شاء الله عليها تحفه. حطيت تحتها بصل بالسماق. انا بحب اقدم المشويات عندي كده. تعالوا بقى ايه اما نقطع الفراخ. شايفين ما شاء الله مستويه جدا جدا جدا. عملت كمان جنبها رز عربي بالبهارات اهو. عايزه اقول لكم ان شاء الله يا ريت تجربوه، هينول على رضاكم واعجابكم. بس اهم حاجه ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب. وان شاء الله هنتقابل مع بعضينا في وصفات جايه تانية كتير احلى واحلى، واللي جايه احلى ان شاء الله. باي.